اكلات سليمانيه صارت موجودة بالكاظميه. الله يساعدك، سولف لي شنو عندك. عندنا كبده، عندنا قوزي، فاهيتا دجاج، الفراي، عندنا كباب. كباب عروق، سكالوب، كبه. هذا كباب عروق لحم عراقي. لحم عراقي، يجي ويشوف. عاشت ايدك. هاي الكبه كبه حلب، واكو بنجان. باذنجان وبتيته. على ايش قد سعر اللفة؟ ايش قد سعرها؟ هذني كلهن على 1500، هذني كلهن على 1000. هسه اكو إيه، بعض هذا الناس المشكلة. تسال تقول ليش 1500 مو 1000؟ اللحم يحكم باللحم. تقدر تشوفني لحمك؟ هياته. وهاي قدامكم قطعه اللحم العراقي تازه و fresh. حمودي، هسه اريد اسوي لنا لفه من ايدك الطيبة. هاي شنو الكبده حمودي؟ كبده بوادي عراقيه. هاي كبده دجاج غير؟ كبده دجاج. عاشت ايدك. تجي ويا كل هاي انواع المقبلات، اكيد ويا الطرشي، ونخلي طماطه، واكيد وياها شوية عنبة. ناخذ القعم، طبعا هاي العراقيين كلهم ياخذون القعم ويخلونه هيك بداخل اللفة. راح نجرب، نقول بسم الله. طعم الكبده فد شيء خرافي وما بيها زفره. هذا مطعم لويتنا، وهذا سعر الاكلات اللي عنده. عنده الصبح ريوق وغدا، وموجود بالليل لفات مال السليمانية شعبية. بس. الكاظمية. كاظمية. تقاطع شارع عكد، اسماك النور، مقابلها راح تلقون محمد. تعالوا جربوه، والاكل مالته كلش طيب. على راسي استاذ.